ومعانا النهارده موهبة ميك اب يعني جبارة. لا انت كده بتعامليها معاملة حلاقين، دي واحدة جاية تشيل دقنها. كده كده ده دي معاملة حلاقين، واحد بيحط لي كريم عشان يشيل لي دقني. سؤال بس لحضرتك، يعني ده كريم ايه اللي انت بتحطيه ده؟ ده مش كريم خالص، ده شغل جبنة دومتي، ده كده دي جبنة دومتي. ده ايه ده بقى؟ ده كده صنفرة، انت كده بتصنفري حته، ماسكة حتة صنفرة قد كده وعمالة خدتوا بالكم الهوف دي ترابه طبعا، بعد الصنفره في ترابه ناعمه بتنزل كده. حضرتك هو انت واخده الحواجب دي ورايحه بقى في حته؟ انت كده مكمله على ودنها. بعيدا بقى عن كل اللي بيتعمل ده، ايه الموسيقى الخلفيه الجامده دي؟ ايه دي بقى؟ دبانه ولا مش دبانه؟ ما جبتش حاجه من عندي، الميك اب بيلم الدبان. ده محل كوافيريرج ده ولا احنا قاعدين عند واحد بتاع فول وطعميه؟ انا عايز افهم بقى. شغل مذهب ده، خلي بالكم. ايه كميه الفض اللي على عينيها دي؟ انا عايز بس حد يفهمني، يعني انت لو بتعملي كرانيش بيتكو، الكورنيشه اللي بتبقى في السقف دي، انت مش هتستعملي الكميه دي كلها. كلي اللي بنا كلي، ده انت هتتفاجئ مفاجأة في الآخر. أنا نفسي أعرف أنت بتدوري على إيه، يعني على غلطة؟ يعني بتشوفي إيه الغلطات؟ هو كله غلط أصلا. المشط ده ما اتغسلش من ساعة ما اشتروه، خلي بالك. هو حضرتك واثقة من اللي أنت بتعمليه ده ولا بتهزري؟ ده قلم حبر ده كده، اللي هي بتعمله ده شغل قلم حبر. عينيها راحت فين بقى؟ انا عايز افعر بعينيها، انت عمال تعملي لها بالقلم كده ها؟ فتحت الحمد لله، لسه عايشه. لسه عايشه يا جماعه. تعالوا بقى نشوفها بعد ما فتحت. ميك اب رعب حضرتك ده، والله ما بهزر، ده يعني هي لو خرجت بره الناس هتترعب منها. تعملي ايه؟ حركه زي دي هتلزق شفايفك في بعض، مش هتفتح تاني. ده عامله لك شفايفك بكله دي اساسا، مش روج ده. واضح ان مش دي اول ضحيه، ده هم كتير ابين عليهم. سلام يا حبيبتي. مع السلامه ايه؟ ده وديتك في 60 داهيه، انت مش واخده بالك ايه اللي حصل. البنات بقى اللي عايزين يتعلموا الميك اب بقى يتفرجوا على الفيديو ده للاخر.